نلعب جولات. هاي عمو. هاي. شكو ماكو؟ الله بالخير، وينك؟ انا هنا، انت وين؟ وين هنا؟ لك هنا بعيد. انت بعيد؟ البسي الكاب. الكاب. ثاني شيء، منو حاطه اسم في ال bio؟ عمو عبد اللطيف. ليش حاطه عمو عبد اللطيف؟ Because he's احكم me. حكمك؟ Yeah, and actually أنا حكمته، so مالتي الاسم بالمالت ال bio هم. هو عجيب. شيلي الاسم وانا بحكمه يحط اسمك. Okay؟ غريب، بس هو already عنده اسمي. شكرا by the way للهدية. ما تنفذين احكام الاحد، okay؟ Why? كذا لا تنفذين احكام الاحد. I know، بس actually ما العب احكام، but مرات just اذا شنو السبب محاطه الاسم الحين؟ الحين اللي يشوف الاسم ما يستوي كذا. No، اكيد حيفكرون اني خسرت. لا، انت ما تخسرين. Well، خسرت. خلاص، انت من اليوم ورايح ما تخسرين. Oh my God، ان شاء الله، شكرا. Honestly ما احب اخسر مرات. خلاص، ما تخسرين، okay؟ ما احب اخسر all the time، just اريد اربح. Oh my God guys، يبو شيروا ال live، شنو صار؟ كل الناس راحوا دا ينامون. انت جدا محترمه. شكرا. انا اول مره اشوف شخص محترم. بالبرنامج محترم. Wait، ليش ماكو محترمين؟ في، بس انت جدا محترمه. لا، بس I feel like اكو بعض محترمين. اكو، بس انت كثير اعجبتيني. Well، شرفنا بالمعرفة مالتك عمو. بدون عمو. Why؟ انت شكلك عمو. لا، انا ماني عمو. وايش قد مالتك العمر؟ انا عمري 29. Oh wait، actually شوية عمو، kind of. انت كم عمرك؟ 26. العمر كله ان شاء الله. انت تحبين حسام الرسام؟ Actually he's عمي من صدق. والله تحبينه كثير حسام؟ Yeah، he's عمي actually. ومشاكل هالولد، يا رب سترك منه. شبيك؟ لا، اقرا الكومنتات. زين، شنو تحبين؟ شنو هواياتك؟ الهوية مالتي عراقي. مو الهوية، هواية، يعني هوايتك. شنو اسوي هواية؟ يعني انا هوايتي ال skating، انت شنو هوايتك؟ Skating؟ انا skating على الثلج. Oh wait، انت تسوي skating؟ اي. والله؟ ليش؟ على الثلج هواية. Like انت وين تعيش؟ Guys كبسوا. انا بدبي. وهم عندهم skating هناك؟ ايوه، موجود. Ever وقعت؟ ما تقعين، اذا انا معاكي ما تقعين. مش دخلك. يعني أنا Just I mean، no، انت ever وقعت مرة من سويت skating؟ ايوه، اول ما سويت وقعت، بس الحين انا صرت مدرب، ما اقع. Oh، you مدرب. Oh okay، مبروك. شكرا. اول ما تقفلين ال live شنو تسوين؟ تشيلين الاسم. مال منو؟ هم؟ Wait عمو، شنو دا يصير هسه؟ ما تعرفت. تشيلين الاسم. Like مال عمو عبد اللطيف؟ مال الحكم، ايوه، مال الحكم اللي. في By ال bio. the way، اني نطيت حكم هي باقي معطي الاسم اسبوع، اني لازم خلص، ابقي انتهى معطي الاسم الحكم. اسبوع. No. اسبوع؟ كم صار له؟ Just يوم. خلاص، شيليه. Why? كذا انا ابيك تشيلينه، ما ابي اسم احد. Wait، انت ليش ضايج من هذا الرجال؟ هيز مات الاسم هنا. كذا ضايج، ما كذا، ما ابي اشوف. Why? صار لي زمان كنتش من وحدي. كذا. طلع فيه لما دخلت الغرفة صدقتش انك. By the way، تريد تلعب أربعة؟ ايوه. يا غالي. Like أربع ناس. اه، رباعي، okay. ايه. نلعب، بس الحين بعد الجوله هاي، يعني انت شيلي الاسم، okay؟ Wait، شوكت؟ عمو، انت شبيك؟ اربع ناس، okay، خلاص، اربع ناس. الحين ندخل مع اربع ناس، okay؟ Okay. Wait، by the way، شنو مالتك الاسم؟ اسمي مهند. مهند. معنى. مؤند. خلاص، قولي مؤنى بال English، مؤنى. مؤن، oh wait، انت مؤنى؟ ايوه. Wait، by the بس انا كاتبه بالعربي، انت ما تقرين عربي، صح؟ Wait، by the way، عمو مؤنى، انت اعطيتني هدية ذاك اليوم؟ ذاك اليوم، ايوه، لا، من شوي. Wait، so انت سديت مالتك live and فتحت again؟ ايوه. هاي شنو؟ ليش؟ طلعت معك جوله، دخت. تعرفين شو يعني دخت؟ Oh، اني دوختك؟ ايوه، دوختيني. جيت ال live، تميت عندك بال live، بعدين طلعت. Oh، كنا تتفرج مالتي ال live؟ شوكت؟ تميت معك لين دخلتي مع محمود. Oh، عمو محمود. By the way، شقد انت كنت تتفرج بالمالتي live؟ كثير، طولت عندك في ال live. By the way، تريد تتعرف على my رجال جعفوري؟ يا ريتني iPad. يا حبي ليش وشوف صار لي زمان ما شفتش. Hi جعفوري. اه، عندها شو اسمه ChatGPT، صح؟ جعفوري. اهلا وسهلا، انا هنا، اذا عندك اي سؤال او اي طلب انا حاضر. جعفوري، انقذني، انقذني. Okay، يمطي. Hey there, I'm doing great. What? انا بعد عندي جعفوري. Okay، وين؟ بس انا عندي جعفوره، انت جعفوري، انا جعفوره. So معلد، wait، شنو اسمك؟ مهند، معلى؟ معنى، معنى، معنى. معنى، معنى or معلى؟ معنى بالعين، معنى. زين، anyways guys، كبسوا وشيروا. So عمو، شكو ماكو؟ ماكو الا الخير، انت شكو ماكو؟ كل عام وانت بخير. شركة كل عام وانا تأمين. بخير ان شاء الله. شركة تأمين عقار ولا؟ ما اعرف منو عقار. يعني عقارات ولا سيارات ولا شنو؟ مال سيارة وبيت، heart اس يو وردة. بيت، البيت هو نفسه العقار، okay؟ Honestly، okay. So by the way، يلا غني، غني، انا ما سمعت صوتك. انا لعبت معك جولة ونزلت وجيت ال live عشان اسمع صوتك، ما سمعته. الحين بتغنين. خوفي انك تبحث لك ونبطل اصحاب، احساس خايف منه وسنين. غني وعدتيني، يلا غنيها. بعد عنه. وايد اغني هاي الاغنية. ده الحين تتهربين، ما يصير تتهربين، لازم تغنين هالاغنية. وين دا انهرب؟ يعني قام تتهربين من الاغنية اللي اطلبها. واليوم قلبي حاسس بده يقول بحبك، بس معقول قلبي تأخر والبيني وبينك نخسر، والصحبة يلي كانت حلوة تخلص، حرام ما تخلص بلا ما نحس، بلا ما غني نحس. وعدتيني يا حرامات. هزام، relax. عمو لا غني تتدخل، لا وعدتيني. تتدخل بالمناطق الخصوصيات. okay، هسه حنجيب فريق. يلا جيبي فريق. Oh hi عم سلطان. السلام عليكم، يلا حيهم. السلام This ورحمة is الله عمو وبركاته. معلي. يا مرحبا يا معنه، علومك؟ يا مرحبا، هلا سلطان، ايش حالك؟ كيف الحال؟ عساك طيب؟ طمنا عنك، شو امورك؟ سلطان he's مو طيب. شو دنياك؟ بخير، الله So. يسلمك حالك. يا الله مديم. شنو الاحوال؟ شو الاخبار اللي؟ شو هوازن، صرت رابر اليوم، اشوفك لابسه cap. Oh yeah. متطقمين أنا قال وياه. لي he's قال لي what، شنو يعني متطقمين؟ مطقمين مع بعض، اثنينكم لابسين كابات، ايوه. Well no، this رجال he's just tell، هو just قال لي oh البسي cap. I said okay. Why did you say okay? او اقول لا، okay. Of course you can say لا. Oh لا عمو، لا. Yeah. ليش انت ال cap؟ خلاص شلت ال cap، ما الحين ما رجع ال cap. No، honestly، 'cause تعرف ليش؟ 'Cause then مالتي الشعر حيصير flat. عشان ما يتساقط شعرك. Yeah بالضبط، ايش بيك؟ So guys، نجيب أربعة واحد، نحتاج واحد بعد one person. عمو سلطان جيب. Let me do. Like yes Wait a please. minute. يلا يلا. مو تعرفين تسولفين لاتيني يا هوازن؟ Apenas. اسباني. Hi, Sí. Hola, Baby, ¿cómo college. estás? Muy bien, ¿y tú? Ah, sí, Bien, bien. señora. ¿Cómo estás, señora? Muy bien, ¿y usted, guapa? Apenas nos dimos, sé que nos sentimos brutal. Me voy enamorando. لا بتعرف. Me Me voy voy enamorando. Del de blanco me voy enamorando. Oh. Ay, Flaquito, la gente está Thank you. Oh my God, thank you. You were the رل بدر، رل بدر. هاي بداية شو اسمها؟ شنو؟ Oh my God، هاي اشياء، شوف. كرم يا توته. Oh my God، الف شكرا. Mari, gracias, mi amor. En la calle andamos, Nicola. So guys، انتوا ليش ساكتين؟ مع ان علومك، انت من وين؟ خير والله، انا الاصل من سوريا يا سلطان. ونعم والله ونعم، سبعة نعم. Bueno, bendiciones, Solecita, gracias, mi amor. Toquen la pantalla, gente. يبو هاي حيسوي هم. By the way انت اماراتي صح؟ he's اكيد. من اهل دبي هاي ولا؟ هاي هواية تسولف، انا من ابو ظبي. اهلا وسهلا والله. الله يسلمك يا اخوي. اقرا لها. زين هوازن، شكو ماكو هوازن؟ Wait، عمو سلطان بس تعرف. شنو هذا الدويتو الحلو؟ شنو هذا؟ اقوى دويتو اشوفه في حياتي. I know، thanks. شنو هذا الدويتو الخطير؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ I know، أنا اختاريته من كيفي. خطيرة خطيرة والله خطيرة، قسما بالله خطيرة. خلينا نشوف. أنا خطية؟ خلينا نشوف، wait. مو خطية، خطيرة خطيرة خطية. منو؟ شنو هذا الدويتو؟ شنو هذا؟ منو اللي وياك؟ منو هذا؟ يا الله، منو هذا؟ سوال البحر دمع. He's فد رجال ما حلو honestly. السماء. What؟ ولك راح ارزلك. Oh wait. هاي من اخلاقك. لا لا، هاي من اخلاقك. ولك اخلاقك انت، ولك. هاي من اخلاقك. اخلاقك انت، بس خلاص اذا هيك كل يوم راح انا اخليك تحكم، تنفذين الحكم مال دويتو. So guys، انتم ايش قد خلينا نشوف اعماركم؟ ال comment، wait، خلينا نشوف الكومنتات. سلطان، انت احلى واحد تدخل مع هوازن ترى. اوف اوف اوف، أوف. ليش يكذبون؟ What? Just kidding. القمي mute هوازن. آه. يا اخوان، ال trouble، trouble، خلينا نفوز عليهم يا اخوان. trouble، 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 trouble. Guys، كنا تكبيس. عمو معلق، انت ليش ساكت؟ شنو مسوي انت؟ مسوية مقطع؟ شكرا. اي ما يعني شفت شنو؟ الدويتو انا وياها. مسوية مقطع؟ مستحيل. أنت مستحيل ما سلطان؟ شفت الدويتو. No. مستحيل. Basically wait, he's احكم. يا ما شفته طم ولك. Wait, by the way، عمو he's احكم اني، انت هو قال اسوي duet، so then سويت. ما في احكام، okay عمو. Wait، ليش ماكو احكام؟ لازم ما تسوين احكام. Wait، ليش؟ عمو، ليش؟ كذا بس احكام. Just احكام صغيرة اسوي. الحكي اللي سلطان. صغيرة، ها؟ كل من يا حبيبي، يا حبيبي، يا حبيبي، اللي ال comment يا غلط حبيبي. عمري، صغيراني وغلط عمري. ليش معنى هي ما just تنفذ لك صغار. يعني ولا كيف؟ ما تنفذ لك؟ ما تنفذ لي؟ عادي، خليها لا تنفذ احكام احسن. اه، ما ادري، غريبه صراحه، انا كلها تنفذ لي عيل. يمكن ما فزت عليها انت. Yeah، actually هو ما فاز علي actually. اذا ما فزت عليها تبي تحكمها؟ لا، هذه مستحيل، مصيبه هذه طبعا. مستحيل يعني، بس لازم تفوز عشان تحكم عليها. هم صار. عادي، الامور طيبه. No، but by the way، عمو معلق، أنا ما أسوي أحكام والله. بلا تسوين. Actually وهذا no، شنو هذا؟ technically شنو ما هذا ألعب بحسابك؟ أحكام. ما شنو هذا عليك، لا تسوين بحسابك؟ No، احكام. but Okay؟ هذول أحكام like شنو اللي بحسابك؟ محترمة. No، وشنو it's اللي بحسابك؟ ولد، شنو هذا؟ It's just أحكام محترمة. منو هذا ولد؟ هاي هذا مو أمي. حكم؟ شفتي شلون؟ خلاص. I know، just 4 أيام وأشيله، ايش بيك؟ Yeah، so that's حكم، يعني تسوين احكام. No، ما أسوي أحكام، just أسوي أحكام nice. خلاص، من هنا رايح ما في احكام. Basically عمو معلق اليوم just ورايح ما في احكام. الحين اذا انا فزت بحكمكم. What؟ أم سلطان، no. Yeah، of course، if I win، I'm gonna give you Trust me. punishment. أنا حأربح and أنا حأحكمك. انت حتى لو انت خسر، حتى لو انا فايز بخليك تحكميني، احكميني. Wait، عادي، by the عادي. way، عمو معلق، أقدر أني أنطي حكمات؟ ايوه، تقدرين تنطيني احكام. زين. ما حد يحكم. Honestly بكيفي، but عادي. So عمو سلطان، ready؟ اي طبعا، دوم جاهز، قولي. لازم تخلي مالتي الاسم بالمنطقة ال bio اسبوع. اخلي اسمك في ال bio، ما عندي مشكله. الحكم الثاني. Okay، sick. هاي راحت، انهزمت. انهزمت هاي، المفروض ما نفذ، بس يلا راح نفذ لك، بس لان انت هوازن، يلا. Yeah، المفروض اني احكمها. خلاص، احكم الحكم؟ سلطان. Wait، اني احكم سلطان؟ ايوه، احكمي سلطان. Well، انطيته حكم. خلاص، اعطيتك ما في حكم يا ما في سلطان. ما في احكام. What do you mean؟ مو بكيفك، لازم تخلي مالتي الاسم بال bio. It's just 2000. Too It's bad. just 2000. هاي شنو؟ Yeah. شنو يعني؟ It's 2000، yeah، you should Okay. like احنا مو زناقين هنا. 5000. اقبل. No، اكيد 5000 ما يصير. No، just اقبل 2000. لا لا. Come on، just رخص السعر شوية. نفدي. لا، ما اقدر ارخص، اسف. Wait guys، ما اقدر هسه. Yeah، 5000. ما اقدر. 'Cause استعمل التليفون. لازم 5000 عشان انفذ لك الحكم. Okay، so guys، هسه ننتشر. يلا، نشوفكم على خير، خلاص، يلا كلو ناخذ لفه ونرجع لكم عقب ان شاء يا الله. مان الله. مع انه بعد تشرفت فيك يا حبيبي، نشوفك على خير ان شاء الله. Bye guys. هوازن. Wait، شنو صار؟ Okay، هسه خلت.